السلام عليكم، شكو شو اخباركم شباب؟ رجعنا لكم فيديو جديد وبحلقة جديدة. طبعا اليوم نزل تحديث البوبجي لل bot مال مال شحن بوبجي موبايل. طبعا ايش راح تشحنون؟ راح تفوتون على الرابط عندي بال bio مال تيك توك، تفوتون على الرابط مال ال bio مال تيك توك. طبعا شباب، التحديث اللي نزل هسه عليه، نزل التحديث عندكم مثلا عروض بوبجي، هذا عروض قدامكم، كود شدات بوبجي رخيصة، حسابات بوبجي قوية، حسابات بوبجي رخيصة، بطاقات، كارتات. وطبعا هذا ال bot تقدرون تسحبوه، هذا ال bot تقدرون store بلاي ستيشن امريكي. وطبعا هذا ال bot تقدر هسه من حدثوه تقدر تسحب برصيد فلوس من عنده، يعني تحول النقاط عندك، الجواهر، تحولهم الى فلوس. زين، اشلون تحول على فلوس؟ التحديث موجود عندك، شحن نقاط، تقدرون تشحنون نقاط همين بالفلوس. عندك 30 دولار، 30 دولار 25 نقطة. وعندك تقدر تحول الفلوس عن فيزا card والعملات الرقمية وتحويل رصيد وكارت تعبئة. كارت تعبئة ترسله ويوافق عليك. عندكم أدوات التجميع، أدوات التجميع، شحن نقاط، تجميع فوري، اعلانات التجميع، تجميع تيربو، تجميع تيك توك، تجميع انستا. يعلمك من الالف للياء. زين، ايش راح تجمع تيك توك؟ راح تقول له بدأ تجميع عبر التيك توك. يمكنك من خلال هذا الازرار تحصل فيديوهات وكلايش مع التعليمات للنشر وجلب المشاهدات ونقاط كثير. هاي النقاط ايش راح تجمعوها؟ راح تجمعوها عن طريق دخول الرابط. طبعا عندي الرابط موجود هني، تقدرون تنسخوه وتنشرون فيديو نفس ما انا قاعد انشر لكم هسه، وتنشروه على التيك توك، وتقدرون تنشرون على اليوتيوب. انا طبعا نشرت فيديو على اليوتيوب بالجزء الاول، نشرت شلون طريق مال ال bot القديم، نشرت الطريقة كامل ومكمل. وان شاء الله استفادتوا من الفيديو، ونشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.